السلام عليكم خاوتي، خوكم سفيان toujours. اليوم راح نهضر لكم على، bon، حنا واش ندير انا خاوتي باش تعرفوا، انا نحب شغل نباصي على الحاجة رخيصة وحاجه naturelle، هذه هي باش الناس كاع تقدر لها وماشي compliqué. هذايا الجلجلان، حنا نعيطولو sesame seed. هذا النوع تاعو الابيض، شوفوا مليحه، جلجلان النوع تاعو الابيض، وهذا النوع تاعو الاسود هكذا. هادو خاوتي انا نستعملهم، نخلطهم في زوج، نكملهم شغل كيما ندير goody، زعما ندير goody هكذا. هادو خاوتي شوف الكحل فيه l'énergie، فيه بزاف المعادن، وفيه تما مليح تاني. الكحل تاني يداوي constipation خاوتي، هذا شفاء تاني، تما كشفاء تاني، فيه المغنيسيوم، فيه كلش، فيه l'énergie، فيه تما وحاجه شغل ماشي ما تهلكش بزاف، ما تهلكش كيما نقولوا، كي كثر منها زوج ما تهلكوش. Bon، كيما نقولوا حنا toujours modernité هكذايا، ماشي تعطي له غير هذا ياكلو على العام. هذا تسطع عليا حبيبي، تسطع عليا، اشطع عليا اخو، خلاص اشطح يا اخي، التليفون يخافوه. المهم، والابيض مليح تاني للسقاط، مليح للريش، مليح la peau، مليح. انا نمدهم كيف كيف باش هذا يكمل هذا، وحاجه fort بزاف. On sait هاد خاطر هاد الحوايج كاين في السواق وكدايا، ماشي تاع زواوش. تما بالك تلقاهم رخاص، من الناس ما تعرفوش، بالك تاع الزواوش، كما بالك تلقاهم رخاص على كيما نقولوا حنا الشيا والنيجر وكدايا. هذه فيها شفاء وفيها بروتينات، هذه البيضة بروتينات بزاف، فيها les potassium، فيها مغنيسيوم، فيها كالسيوم، في زوج حاجة شابه، surtout كي تخلطهم في زوج. ودوكا نديرو لكم نشوفوا المقنين ولا يحبها، نسيو حبيبنا ياكل. ياكل حبيبنا. خاف التليفون هذا. المهم اكو شفتو المقليل ياكل، ماشي يعني ماشي مانيش نبدل ديالي، وحقوق البث محفوظة هكذا كما قال واحد حبيبنا عجبني، عنده الحق والله، حقوق البث محفوظة. هيا وعليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.